التعليق انت ما تقول لي التعليق اللي مسوي لك العلم سامر سامر، والله ما مقصر. هذا حسن. حرقه وجاي. ومنك ومن الله. شباب تدخلوا تدخلوا شباب. العلم بالدبابة. جيب لنا اياه صدامي. بالقرآن تنغوش، هذا سد كل شيء. تدخلوا. كفو كفو كفو. هلا والله. كفو كفو. هلا بشيوخ التيك توك. صدامي اجت الولد كلها. هلا بالخوة. الجولة الجولة. اي والله الجولة. لا يا اخوتي ترى لازم اثنين. الجولة شباب. لازم مرتين. لا يروح التعب، ايد بايد شباب، الكل ايد بايد. كفو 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 كفو. لا يا الله وين النوع؟ شباب دير بالكم الجولة شباب. اي والله جولة ولدي جولة ولدي جولة ولدي. شوي رايح مفززنا رايح هناك. انا من راح، انا من فزز نروح، نروح لهناك. هذا اقوى من الملاحي. شباب الجولة الجولة 4800 وردة. طيارة تفضل. واخوتي طيارة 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 طيارة. هنا وهناك شباب، جيبوا لنا ال double. شباب ال double لا يروح ال double. طيارة فوق. طيارة حوثيين. كفو صدامي. اتدخل اتدخل العلم. يلا وينهم الباقين؟ شباب على triple هسه، على triple، على triple قفاز، هم double قفاز، من عنده قفاز؟ اشمر لنا قفاز شباب، اشمر لنا في ثلاثة، اشمر القفاز شباب. شمرة شمرة لازم مرتين نفوز. لازم مرتين مرتضى. شباب ليش ماكو قفاز؟ على triple. بعد مرتضى الغالي كفو منك. بعد قفاز و triple، قفاز و triple. شباب اتدخل كفو صدامي. بعد كفو العلم. بعد بعد. كفو الشباب، كفو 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 صدام، لا تخلوا صدام وحده. شو يسوون بعد؟ لا تخلوا، بس جيبوا لنا هاي الجولة. شو يسوون بعد؟ بس جيبوا لنا هم خلصوا وانتهوا. شو يسوون بعد؟ شباب الكل ايد بايد، لا تعوفوها. لا تعوفوها الجولة. شباب صدام العلم لا تعوفوا وحده. شباب ليش وحده؟ ليش وحده؟ ليش يروح التعب؟ والله ما قصروا، ما قصروا وضاح، ما قصروا ما قصروا ما قصروا ما قصروا ما قصروا ما قصروا وضاح. والله مرد قلبي صدامي شباب، ويا صدامي ايد بايد ايد بايد. الدنقوز منتظر مرتضى حبيب النصراوي مافيا. شباب استنزف، ذبش عندك قفازات. اي والله استنزف يا ولد يا ولد. والله دنغوز دنغوز صدامي صدامي. شباب ايد بايد ايد بايد. ايش يسوي لكم بعد؟ اذا بعد واحد ويا صدامي. من كيف حبيبي؟ العلم دنغوز شو اسمه؟ الكل يتدخل شباب. واحدة واحدة 19 عوضت انت 19 عوضت عليهم بالله الكريم. شباب كفو ما قصرتوا. لا لا ما قصرت. يلا مو مشكلة مو مشكلة. كفو صدامي حبيبي، كفو من الشباب ما قصرتوا. احنا ما ردنا نضغط عليكم. كفو ما قصرتوا.